أحبائي طلبة وطالبات الصف الثالث الإعدادي لغات، أهلا وسهلا بكم في حلقة جديدة من حلقات مادة الماث تحت رعاية وإشراف وزارة التربية والتعليم. وفي حلقة النهاردة معانا في الجيومتري Listen 2 في السكند يونت The two coordinates of the midpoint. يلا بينا نبدأ حلقتنا. وفي حلقة النهاردة معانا the two coordinates of the midpoint of a line segment. ده عنوان درسنا. كنا درسنا الدرس ده في جريد 6 بس المرة دي هناخده بتوسع أكبر شوية. الرول بتاعتنا if we have 2 points, the first point has the two coordinates x1 and y1. Second point has the two coordinates x2 and y2. Then the two coordinates of the midpoint يعني النقطة اللي موجودة في الميدبوينت أو اللي هي بنسميها نقطة المنتصف بتاعتهم of AB has the two coordinates يعني مطلوب نجيب الكوردينيتس بتاعتها وهي the sum of x coordinates over 2 and the sum of y coordinates over 2 أو نقدر نقول x1 plus x2 over 2 في مكان ال x y1 plus y2 over 2 في مكان ال y. دي الرول اللي هنشتغل عليها ونشوف example direct على الموضوع دوت. calculate the coordinates of point C. مين هي البوينت C which is the midpoint of the line segment AB. معانا line segment AB where ال A has the two coordinates 2 and 4 وال B has the two coordinates 6 and 0. طيب أنا عشان أحل الكويستشن دوت كل اللي أنا بعمله إن أنا بعمل sum of x يعني أنا عندي هنا x coordinate وده x coordinate ممكن أقول عليهم زي الرول x1 y1 والبوينت التانية x2 y2 ثم بنقول sum of two coordinates of x اللي هما 2 and 6 يعني هناخد ال 2 plus 6 over 2. طيب ونفس الكلام في الواي 4 plus 0 over 2. يلا نحسب 2 plus 6 equals 8 divided 2 تبقى 4 يبقى الفيرست coordinate 4 4 plus 0 equals 4 divided 2 equals 2 يبقى الفاينل انسر بتاعتي 4 و 2 يعني البوينت C الكوردينيتس بتاعتها 4 و 2 وهي دي الميد بوينت اوف ذا لاين سيجمنت AB. نشوف second example. second example بقى indirect question يعني السؤال جاي بالعكس. يعني ايه السؤال جاي بالعكس؟ بيقول لي if you know the two coordinates of the midpoint C which is the midpoint of the line segment AB. ايه ده؟ انا معايا الاجابه بتاعت C معايا two coordinates يبقى اكيد هيخبي عني حد من ال A او ال B او جزء من ال A وجزء من ال B. تعالوا نشوف كده where A is 5 and negative 3 يبقى معايا ال two coordinates بتوع ال A point A. then find the coordinates of B. طيب أنا عشان أجيب ال coordinates of B أول حاجة هنقول let coordinates of B هنسميهم مثلا x and y ما هم المفروض يطلعوا two numbers x and y سميناهم x and y. يلا نطبق الرول زي ما اتعلمناها. طيب فين ال 2 points التيرمينال بوينت بتوع اللاين سيجمنت؟ اللاين سيجمنت اسمها AB. يبقى أنا عندي هنا x1 وادي y1 دي البوينت A والبوينت B اللي أنا عملت لها افتراض هنا هي x2 and y2. طيب وبعدين يلا نطبق الرول. الرول بتقول إن البوينت C اللي هي الميد بوينت هي عبارة عن x1 plus x2 over 2 يعني 5 plus x over 2 زي ما كاتبين في الفيرست بليس ونيجاتيف 3 اللي هي y1 plus y2 over 2 يعني نيجاتيف 3 plus y over 2.
المفروض ان الاجابه دي بتكون هي نفس السي اللي موجوده في السؤال اللي هي 6 and negative 4، وكاني هحل الكويستشن من اول هنا زي ما اخدنا في اول درس عندنا في الالجبرا الاوردرد بير. لو عندي x y ordered pair equal another ordered pair, so the first equals the first, second equals the second، وهو ده اللي انا اعمله حاليا. يعني الفيرست coordinate هنا اللي هو 5 plus x over 2 equals الفيرست coordinate اللي هو 6، ونفس الكلام second equals second، يعني negative 3 plus y over 2 is equal to 4. يبقى هكتب دي ويلا نحل. طيب مش احنا درسنا البروبورشن؟ ايوه، هنخلي ال 6 دي 6 over 1 واعمل كروس، وممكن اعملها من غير ما احط ال 1. طيب الكروس برودكت ان انا بقول ان 5 plus x المطلوبه is equal to 2 times 6 divided 1 يعني equals 12. يبقى 5 plus x equals 12. 12 جت منين؟ 2 by 6 divided 1. وبقى عندي equation. يلا عايز اعمل isolate للاكس، عايز الاكس تقعد لوحدها، هعمل minus 5 in both sides، او اودي ال 5 to the right side with inverse operation، يعني بدل positive 5 هنكتبها negative 5 في الناحية التانية، او بقول minus 5 in both sides، وبكده هيطلع لي x equals 7. انا جبت اول جزء في الاجابة. طب هنعيد نفس الكلام بس السكند equals السكند. ايوه حبايبي شطار، ممكن نعملها لوحدينا. negative 3 plus y over 2 equals 4، ثم نحط تحت ال 4 او sorry equals negative 4. it's negative 4 not 4 as the question. negative 4 over 1 ونعمل الكروس برودكت. يلا بينا، معانا هنا ده المطلوب negative 3 plus y، هنكتبه ونقول cross product negative 4 times 2 over 1. negative 4 times 2 بنيجاتيف 8 over 1 تفضل نيجاتيف 8، يبقى نيجاتيف 3 plus y equals نيجاتيف 8. عايز اعمل ايزوليت للواي يبقى اعمل plus 3 both sides عكس الماينس 3 plus 3 في الناحيتين، او اشيل النيجاتيف 3 كده واوديها الناحيه الثانيه بعكس الساين. هي دي نفس فكره adding the additive inverse او the opposite of negative 3 to both sides. وبكده بقى معايا y equals negative 8 plus 3 اللي هي equals negative 5. طب هما مين x و y دول؟ افتكروا اول حاجه بدأناها في الحل let the point B has the two coordinates x and y. ادي ال x 7 وادي ال y negative 5، وبكده بنقول ان B is the point has the two coordinates 7 and negative 5. يبقى خدنا السؤال دايركت وخدنا السؤال بطريقه تانية. طيب معانا دلوقتي فيديو من بنك المعرفة المصري EKB هنتفرج عليه ونركز في المعلومات اللي جواه ونرجع نكمل حلقتنا. Let's practice more on the mid. ABC is a triangle which its vertices are A, B, C as the written coordinates. Let's work on finding the coordinates of D, E, and F, which are the midpoints of AB, AC, and BC. Have a careful look and determine the coordinates of the line segment. Then by applying the rule, you would get that D equals 4 and 7. Again, by applying the line segment midpoints rule, will give us that E equals 7 and 6. Now, try to get the point F by yourself. If you got it right, proceed to the next part. وطبعا point F هنحاول نجربها لوحدينا. كل اللي نعمله it's a midpoint of B and C، يبقى 6 plus 12 over 2 يعني 18 over 2 which is 9. 10 plus 8 over 2 which is also 9 as we can see. ومعانا example 3 بيقول if I have AD is a median in a triangle ABC.
انا سمعت ميديان دي السنة اللي فاتت في تانية اعدادي. الميديان هو بيكون line segment joining أو drawn from the vertex of the triangle to the midpoint of the opposite side. جاية من الفيرتكس راحة للميدبوينت بتاعة الأوبوزيت سايد. الميديان اسمه ايه دي؟ يبقى جاي من الفيرتكس A رايح للدي which is midpoint of BC where A is 0 and 8, B 3 and 2, C negative 3 and 6. Find the coordinates of D then find the length of AD. طيب المطلوب الأول هو إني أجيب الكوردينيتس اوف ذا بوينت دي. هي دي المفروض ان انا عارف انها الميد بوينت اوف ذا اوبوزيت سايد اوف ذا فيرتكس A. يعني هو في السؤال مش بتيجي مرسومه، مكتوب الاي دي ميديان والاي ده فيرتكس من التريانجل، يبقى اللي خارج من الاي فيرتكس هيروح للميد بوينت اوف بي سي. يبقى انا عارف ان دي is the midpoint of BC. يبقى هقول كده دي is the midpoint اهو، D is midpoint of the line segment BC. طب يلا نجيب بسرعة ال coordinates of the point D. أنا معايا coordinates of B و coordinates of C. هنقول إن D equals زي ما احنا عارفين the sum of x over 2 and the sum of y coordinates also over 2. لمين يا مستر؟ للبي والسي. طب يلا دي 3 plus النيجاتيف 3 3 plus نيجاتيف 3. طيب والتانية أو 2 other coordinates اللي هما 2 and 6 2 plus 6. يلا نجيب الإجابة 3 and negative 3 طبعا هما inverse to each other so it will be 0. 0 over 2 equals 0. طيب 2 and 6 is 8 over 2 which is 8 over 2 which is 4. So نخلي دي كده 4 or 8 over 2 which is equal to 4. أنا كده جبت ال two coordinates of the point دي اللي هي 0 and 4 which is the midpoint between B and C. طيب في مطلوب تاني في السؤال؟ أيوه find the length of AD. length of AD دي كده حاجة كده نشوف احنا فاكرين الليسن اللي فات ولا لأ. length of AD يعني ال distance between the 2 points A and D. فاكرين رول الديستنس؟ يلا بينا. ادي AD أو the length of AD is equal to the square root of the sum of x coordinates or sorry the difference of x coordinates plus the difference of y coordinates. Don't forget to put square. يبقى the square of the difference of x coordinates اللي هي كانت x2 minus x1 power 2 plus y2 minus y1 power 2. طب فين ال x2 وال x1؟ ها احنا بنجيب لينس AD. ادي ال A وادي ال D. يلا ناخد ال x مع بعض 0 plus 0 او 0 سوري minus 0 squared و 8 and 4 ادي 8 and 4. لما نحسب دي 0 minus 0 squared دي ب 0 cancelled. معانا 8 minus 4 اللي هي بتطلع 4 squared يعني 16. دول تحت السكوير روت يعني الإجابة square root of 16 which is equal to 4 length unit. وبكده رجعنا على الدرس اللي فات وفي نفس الوقت خدنا مسألة على النهاردة. طيب نشوف example number 4. بيقول if A 1 and negative 6 B 9 and 2 find the coordinates of the points. ده مش واحدة بس which divides AB into 4 equal parts. أنا عايز AB تتقسم ل 4 equal parts. طيب إزاي ده يا مستر؟ تعالوا كده نرسم AB. هنرسمها رسمة لينا احنا كده ونقول والله لو معانا A هي البداية بتاعتنا ومعانا B هي النهاية، مطلوب نعمل divide لللاين سيجمنت دي 4 equal parts.
طيب انا عشان اعمل 4 equal parts كنا عملناها في الكونستراكشن في تانية اعدادي، بس كنا بنعملها بالتولز بتاعتنا. النهارده هنعملها بالكوردينيتس. طيب ازاي؟ اول حاجه let's find the midpoint of BC. let's find the midpoint of AB اللي هي البوينت C هي الميدبوينت of AB. يعني اول حاجه اقسمها 2 equal parts. يا مستر ده عايز 4، واحده واحده هنقسم 2 equal parts الاول. يبقى انا مطلوب مني اجيب coordinates of the point C اللي هي midpoint of A and B. طب دي صعبه؟ لا بالعكس سهله جدا. يلا معانا ال1 وال9 دول الاكس هنعملهم بلس divided 2. 1 and 9 10 divided 2 5. طب ومعانا النيجاتيف 6 بلس 2 ونركز فيها. نيجاتيف 6 بلس 2 نيجاتيف 4 divided 2 بنيجاتيف 2. يبقى اول حاجه جبناها C equals 5 and negative 2 وC دي كانت midpoint of A B. طب عايز اقسم تاني، قال لي خلاص نيجي بقى الفيرست بارت هنقسمه برضو نصين. يعني نقول ان البوينت دي is a midpoint of AC midpoint of A and C. طبعا السي خلاص احنا جبناها اهي اللي هي كانت 5 and negative 2. يلا نجيب الميد بوينت دي برضو بسيطة. هناخد 1 and 5 equal 6 divided 2 تطلع 3. نيجاتيف 6 بلس نيجاتيف 2 نيجاتيف 8 divided 2 تطلع نيجاتيف 4. وكده جبت coordinates of the point دي 3 and negative 4. نفس الحركة هنعملها في السكند بارت اللي هو نجيب coordinates of the point E اللي هي midpoint of CB. أنا معايا coordinates of C ومعايا coordinates of B. يلا كده 9 plus 5 هتبقى 14 divided 2 تبقى 7. طب 2 plus negative 2 equals 0 divided 2 equals 0. So the coordinates of the point E 7 and 0. وبكده أنا عملت divide للAB into 4 equal parts. طيب تعالوا نكمل example على البورد ويلا بينا. ومعانا example number 5. If A negative 1 and negative 1, B 2 and 3, C 6 and 0, D 3 and negative 4 are 4 points, prove that AC and BD bisect each other. يعني ايه bisect each other؟ سمعنا الجملة دي قبل كده. bisect each other يعني معناها they have the same midpoint. زي في الباراليلوجرام they have the same midpoint. طيب تمام، هو هنا بيساعدني ومعايا ال AC زي ما احنا شايفين ومعايا ال BD. طيب نركز على AC. نجيب الميد بوينت اوف AC وكمان نجيب الميد بوينت اوف BD. الاثنين اللي قايل لي عليهم التو لاين سيجمنتس. طيب لو طلعوا نفس الميد بوينت so the 4 points او the AC and BD are bisecting each other. يلا بينا نشوفها. اول حاجه زي ما قلنا let's find midpoint of AC. عينك على ال A وال C وزي ما اتفقنا نيجاتيف 1 هنعملها بلس 6 اهي divided by 2 والواي نفس الكلام نيجاتيف 1 بلس 0 divided by 2. يلا نجيب الإجابة. نيجاتيف 1 بلس 6 over 2 معناها 5 over 2. ممكن أسيبها كده وممكن أكتبها 2.5 as you like. طيب نيجاتيف 1 بلس 0 over 2 يعني نيجاتيف هاف. طيب كده جبت الميد بوينت اوف AC. يلا كمان نجيب الميد بوينت اوف BD. ميد بوينت اوف BD هنطبق نفس الرول ولكن انا باصص على البي والدي. هناخد 2 and 3 هنعملهم بلس divided by 2 وهناخد 3 اللي هي الواي and negative 4 نعملهم بلس divided by 2. 2 plus 3 over 2 يعني 5 over 2. 3 plus negative 4 over 2 يعني negative 1 over 2 or negative half. هنلاحظ ان they have the same
midpoint، يعني midpoint of AC is the same midpoint of BD. يبقى AC and BD are bisect each other. ونشوف الإكزامبل اللي بعده. Prove that A, B and C are vertices of right-angled triangle at B, then find the coordinates of the point D which make ABCD is a rectangle. طيب قبل ما ابدا في الاكزامبل دوت، تعالوا افكركم الريكتانجل ونستفيد من الاكزامبل اللي فات. الحقيقه ان parallelogram rectangle rhombus and square هما الاربعه فيهم ميزه ان the two diagonals bisecting each other. So this point is the midpoint of each one، سواء rectangle أو parallelogram أو rhombus أو square. طبعا في الريكتانجل والسكوير بيبقى same sign، نفس العلامة، أما في الرومبس والباراليلوجرام لازم أعمل different signs عشان أفرق بينهم. طيب لو أنا عندي مثلا A B C D، هنلاحظ ان ال point of intersection of the two diagonals وليكن اسمها M is the midpoint of AC and at the same time midpoint of BD. الحقيقة ان انا اقدر لو انا في اي point من ال four vertices مش موجودة معايا اقدر اجيبها عن طريق I can find the midpoint with the two given points. بيبقى معايا اتنين قصاد بعض two points of diagonal بيكونوا موجودين، ممكن اجيب الميد بوينت وارجع اقول ان انا لو الميد بوينت معايا و1 end of the line segment اقدر اجيب الاند الثانيه. طيب وفي رول سريعه كده ممكن برضو نستخدمها ونقول لو عايز مثلا اجيب بوينت دي اللي مش موجوده، هاخد ال other two points of the diagonal، يعني اقول ال A وال C نعملهم بلس ونعمل ماينس البي. دي ممكن نقول عليها بس حاجه كده زي اختصار، تمام، ولكن ممكن نحلها بكل الستبس عادي. طيب تعالوا بينا كده نحل السؤال. افتكروا ان الجزء الاول هو كان سؤال الدرس الحصه اللي فاتت، بروف ان التراينجل دوت رايت انجل تراينجل. فاكرين كنا بنعملها ازاي؟ يلا بينا كده نفتكر مع بعض. كنا بنجيب ال 3 sides of the triangle، يبقى انا محتاج اجيب length of AB length of BC length of AC، واللينس بيجي بالديستانس between two points. يعني AB هنجيب الديستانس between AB او length of AB زي ما كنا فاكرين، بناخد الاكس مع بعض ماينس باور 2 بلس هناخد الواي مع بعض ماينس برضو باور 2، طلعت لي 4 روت 2. نفس الكلام هنجيب ال BC بنفس الطريقه، coordinates of B و coordinates of C هناخد الاكس مع بعض اللي هو 2 and negative 4 ونحط ماينس ما بينهم وباور 2 بلس هناخد الواي مع بعض negative 4 and 2 وماينس ما بينهم وباور 2 طلعت 6 روت 2. ونجيب اخر واحد AC او CA بنفس الطريقه ال A وال C، طلعت الاجابه 2 روت 26. طيب عايز اقول ان ده رايت انجل تراينجل، لو فاكرينها في الحصه اللي فاتت كنا بنعمل square the three sides، square each one of them، وناخد the longest one square ونعمل له compare with the other two. تعالوا نشوف كده. بنقول AC squared اللي هي خدنا the longest side كانت 2 root 26 squared تطلع 104. طيب وناخد الاتنين التانيين AB squared plus BC squared هتطلع اجابتهم 104. لما نعمل compare بينهم هنلاقي ان التراينجل عندي is right angle triangle because they give me the same number. طيب اخر حاجه ازاي اجيب بقى البوينت دي؟ زي ما قلنا عندنا الطريقتين بس هنعمل الطريقه الاسرع، وهي لو عايز اجيب الدي ممكن نستخدم الرول دي، ان لو عايز تجيب البوينت دي استخدم الاوبوزيت او الاذر تو بوينتس اللي هم A plus C minus
B، ودي ان شاء الله في اولى ثانوي هنأكد عليها قوي. D equals يلا ال A مع ال C هنعملهم بلس ماينس ال B، طبعا ال X مع بعض وال Y مع بعض، تطلع الإجابة الفاينل 0 and 6. وبكده تكون حلقتنا النهاردة خلصت. أتمنى نكون فهمنا ولمينا كل أفكار الدرس، ونلتقي إن شاء الله في حلقات تانية جديدة.